صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايره الصحه؟ كيصبحوا وليداتكم؟ كلشي بخير؟ كي درتو مع اللي خدامين كيديروا مع العمل ديالهم؟ الله يسهل عليهم يا ربي والله يعاونهم، واللي في ديورهم تا هما مع وليداتهم الله يعاونهم يسهل عليهم، واللي مريض الله يشافيه يا ربي ويعافيه، ويا ربي ترفع علينا هذا الوباء يا مولانا الكريم. اليوم نهار جديد ووصفه جديده ان شاء الله بالصحه والسلامه. غادي نقدم لكم الطريقه ديالي باش كندير السفه، الطريقه اللي هي ساهله ومسربيه بالزربه. وبقاو معنا ندوزو نشوفوا المقادير. بسم الله على بركه الله. عندي هنايا كاينه الزبده، كاين اللوز، كاين الربيع قطات القياس ديال الربيع مقطعه وغسلاه. عندي هنايا 5 ديال البصلات، وهنايا شويه ديال الزعفران الحر، وعندي الدجاج القياس اللي بغيت ندير انا. بطبيعه الحال سكر كلاصي والزبيب غادي نفزكو في الماء الطايب، والقرفه. عندي القرفه المطحونه وعندي القرفه عواد. والعطريه غادي ندير البزار، سكينجبير، شويه ديال الملحه والخرقوم. وهانتوما معنا كيفاش غادي تشوفوا الطريقه اللي كندير انايا، اللي هي كتجي ساهله بزاف. غندير الدجاج هو الاولاني. الدجاج غسلاه من الليل، غسلته بالليل باش يصبح ناشف. غندير هاد البصله ديالي كامله، من بعد ما درت ديك البصله غندير هاد القبيطه ديال الربيع هنا في الجنب. غادي نجي دابا هاد شويه ديال الزعفران الحر، نتمنى يكون تيبان لكم، حتى هو غادي ندير غير هكا، هو اللي بقى عندي بقى شويه. غادي ندير واحد المعلقه ديال البزار، خرقوم، نتمنى التصوير يكون كيبان لكم. غندير شويه ديال الملح وقليل من الملح، الملحه كتبقى على حسب الذوق ديال كل واحد. سكينجبير او الجنجبيل، غادي ندير هاد العواد ديال القرفه. بالنسبه للقرفه والسكر كلاصي والزبيبه البنات واللوز، هادو راه كيبقاو حتى في المرحله الاخرى ان شاء الله. والزبده حتى هي هما نتمنى يكون تيبانوا لكم في التصوير حتى هما مزيان. وفي هاد الاثناء انا راه راده البرمه ديالي ودايره الماء تيطيب باش نرجع ندهنو السفه ان شاء الله. غادي نديرها تما. دابا غندير القياس ديال الزيت البلديه والزيت المائده. وبالنسبه للطياب ديال هاد الدجاجه البنات، حيت كاينه فيه البصله ما ديروا فيه لا ما لا والو، غادي تخليوه لا عافيه مهيله فوق البوطه وتبقاو كتقلبوا فيها. كتطيب ديك البصله كتطلق الماء ديالها، نقصوا عليه على عافيه مهيله، وما ديروش الماء كاع كيطيب كيجي ناشف ومدغمر وزوين. ومنين يطيب الدجاج راه غادي نحيدوه ونخليو ديك الدغميره حتى هي تدير عاد. المهم هانتوما معنا ما نحرقوش المراحل اللي درتها، غادي نشاركها معكم. دابا غادي نشعل عليه فوق البوطه ونرجع معكم باش ندهنوا السفه ونردوها تطيب. دابا البنات غادي ندهنوا السفه ديالنا، غندهنها بالزيت مزيان، وغادي نردها في الكسكاس بدا كتفور ليا. ومن بعد ما تفور غادي تشوفوا الطريقه اللي قلت لكم راه ساهله بزاف بزاف، يعني راه ما تخافوش منها، وطريقه اللي كتوجد فيها بزاف، ماشي بحال ديك الوقيته اللي كنا كنبقاو بلا كنرش فيها شويه بشويه وكتشد الوقت وداكشي. المهم هذه الطريقه راه هي ساهله. الكوكوت ديالي الدجاج ديالي راه رتيتو راه هو كيدير كيتشحر ليا على عافيه مهيله. ودابا هانتوما غنجيب مقياس ديال الزيت، الحقيقه هذه الطريقه كتجي بها ساهله. كنت شفتها عند شي ناس، جوج الناس في الحقيقه شفتها عندهم الطريقه اللي هي ساهله مزيان. انا كنت ندير ديك الطريقه العاديه السفه.
ولكن من بعد ما شدها في الحقيقه اول مره شدها عند نسيبتنا، نسيبت خويا تبارك الله عليها، هي راه تبقى حتى رافيه وعندها شتياب منبوش اللي يكون كيداير عليه تبارك الله. راه الناس اللي كيعرفوني راه شافوها تيبط في المناسبات ديال ولادي، راه تبارك الله عندها ما تقول في كل شيء، في اي حاجه من في هادشي ديال المناسبات والطياب تبارك الله عليها، راه هي طباخه مرا كبيره زعما وعندها ما تقول. وعاود شفتها ثاني واحد المره عاودت دارتها خالت راجلي حتى هي تدير هاد الطريقه هادي. بشرى كنحييها من هنايا حتى هي تبارك الله عليها، راه عندها ما تقول في الطياب وفاسميتو، تدير هاد الطريقه ما عمرها خسرات بها ولا شي حاجه. المهم انا يعني دابا دهنت هاد الزيت مزيان وغادي نديرها هنا في هاد الكسكاس. ماشي عيب الانسان يتعلم، رانا حنا في هاد الدنيا وحنا كنتعلموا. وغادي نخليها مثلا واحد نص ساعه تطفر ليا مزيان. عندكم الفوره الاولانيه اللي تخليوها تفور مزيان، ومن بعد راه الطريقه اللي غنديرو ليها راه كتجي ساهله. دابا غادي نضيف البوطه. هانتوما دايره الماء هنايا، هو الماء ديال سميتو ديال الصفا هو طايب، الماء طايب كيغلى، درتو في المقراج الطاطا بليا وهاني درتو دابا هنايا وغنخليها تبدا كتفور. وهاد الدجاج ديالنا هو كما قلت لكم راه ناقص عليه. نحاول نقلب هاد الصدر هكا باش تخلي هذيك الطغميره حتى هي وناقصه البوط على عافيه مهيله. كنتمنى التصوير يكون واضح لكم لان ما كاينش هيثم اللي يصور ليا، كاين مصور اخر هو اللي كيصور. ونتمنى يكون باين لكم هذا التصوير مزيان واضح. راه ما نشري السيبوره ان شاء الله، باقي ما عنديش السيبوره، ناخذها وغادي نخلي هاد الناس تا هما مساكن اللي كيصوروا ليا يرتاحوا، مباقيش نعذبهم معايا. المهم هاد الدجاج هو غادي نخليه هنايا يتشحر على قاعده، ومنين يتشحر ليا هو تتبع العافيه مهيله، ومنين تبغوا تفور ليا السفه ديالي غادي نرجع معكم باذن الله. دابا البنات غادي ندير اللوز ديالي يتقلى. ها هو انا راه فسختو ودرت ليه الماء طايب ورقدتو فيه واحد شويه وفسختو، ودابا غادي نديرو هنا عندي هانتوما الزيت بارده وغادي ندير فيها اللوز نيشان وغادي نشعل عليه فوق البوطه. هانتوما كما غادي تشوفوا معايا ديريكت هكا، حيت الا درتوه في العافيه سخونه. علاش كندير ليه انا هاد الطريقه هادي؟ حيت الا درت ليه العافيه ديريكت سخونه ورميتو فيها راه كيتحمر غير من الفوق ومن الداخل، ما تجيش فيه ديك القرمشه، داكشي علاش كندير ليه هنايا هكا صافي. وغادي نشعل عليه دابا فوق البوطه. والسفه ديالي بطبيعه الحال هي راه كتفور هنايا. والدجاج هانتوما شوفوا البنات، الدجاج هانتوما شتي الا درتوه على عافيه مهيله راه واحد الريحه طالعه منه غزاله، ريحه القوام وداكشي وكيتشحر بشويه عليه، يعني ما تبقاش عليه العافيه بزاف. راه البصله اللي طلقات الماء انا راه ما درت لها ما والو، ولكن راه على عافيه مهيله. ها هو نقلبو هكا ونخليه بشويه عليه حتى من التبر غادي نحيدو. وبالنسبه لزيت العود البنات داكشي كيبقى اختياري، اللي بغى يديرها راه كيديرها، اللي ما بغاش يدير زيت العود يدير السمن وزيت الماء وزيت المائده. انا بالنسبه لي راه كنخدم شويه بزاف بزيت العود، علاش؟ حيت انا عندي الكوليسترول، هذاك الشيء علاش كنخدم بزيت العود بزاف، هي اللي كنخدم. راه كنغامر كاع وكندير شويه من زيت المائده، والله الا ندخلها مع سميتو صافي. ما هو انا الطياب ديالي خصو كله ناكل الماكله اللي فيها الزيت البلديه. قالت مزيان هادشي اللي قال لي الطبيب، حتى الناس تا هما نصحوني بها.
والمهم هانتوما معانا وصافي. وإلا سمعتوا الصداع في الفيديو البنات ولا شي حاجه، داك كنكون دايره المقراج ديال الضو كيكون تيطيب سبحان الله العظيم، وفيه داك تيبقى تيتشطش هكا في وسط الفيديو. ما عندي ما ندير. المهم كنعتذر على الا سمعتوا الصداع ولا شي حاجه، راه كيكون ديال اما المقراج كيكون تيطيب ديال الضو، اما الكوكوط الصفاره كتكون كتصفر، وهذا الشيء اللي عطا الله. المهم بقاو معنا نتوما، غنعري لكم عليها الصفه باش تشوفوها كيفاش. ها هي شفتوها، ها هي غادا كطيب، راه بدات كتولي بيضه. منين تولي بيضه تتولي لكم بيضه غتحيدوها، ديك الساعه غادي نديروا لها الطريقه اللي قلت لكم. والمهم بقاو معنا. دابا البنات ها هو اللوز هنايا بعد ما التقليه، ها هو شتو كيجي مقرمش وزوين. الزبيب ديالي ها هو فزكتو هنايا باش غنديرو دابا مع السفن ديال الدار. دابا السفه ديالنا راه طفورات، الدجاج ديالي راه قريب يطيب. غنحيد هذيك السفه وغنوريكم الطريقه اللي كندير ليها. وبقاو معايا نتوما. انا غنديرها هنايا، انا اصلا ما كنديرهاش هنا في البانيو، كنديرها في الدرا ديريكت في البرمه كنخويها، ولكن دابا غنديرها معكم هنا باش تشوفوا الطريقه اللي كندير ليها. دابا غنجيبها كنخويها هنايا. ضروري نخدمو بيدينا. المهم انا يجيني خصني نخدم بيديا. دابا غنخلي عليها داك الماء الطايب هانتوما، داك الماء نيت اللي كيكون في البرمه، غير حيت انا عندي الماء قليل في البرمه راني خويت على هذا وغنزيد على الاخر. غنزيد على هذا الماء هذا ولا هو هانتوما، ونخليها فيه واحد شويه. غنجيب ليها هكا. يعني نتمنى تكون كتبان لكم هذه الطريقه هذه، راه هي ساهله دغيا كتوجد بها بالنسبه للناس اللي خدامين ولا الناس اللي في الدار عندهم ما عندهمش الوقت مع وليداتهم. الله يكون في العون. دابا راه الناس مشطونين مع وليداتهم، تجي وجيب من المدرسه يعني الناس كلها راه الله يكون في العون. بقات لي الناس هي مع الولاد، ودابا هاد الظروف هذه اللي ولات وما بقات الثقه، ما بقى الانسان كيخاف على وليداتو، كيقلب على الحاجه اللي هي سهله ويديرها بسلبيه لوليداتو باش يبقى ليه الوقت. المهم انا غنخليها هنايا وغندير القياس ديال الماء غنردو في كتصيب في المقراج. خليوها هكاك ما تخافوش عليها. من بعد غادي نصفيها، غندير معاها شويه تاع الملح دابا بلاتي طارت بالنسبه للتاسين. انا ما كنقطعش معكم، ما كنبغيش نقطع معكم الفيديو باش المراحل كلها يتزاد. دابا غادي تسمعوا ثاني الصداع ديال هذا المخرج ديال الدور، هي كنشعلو كيدير ليا الصداع في الكوزينه. غنجيب الملحه، مابقاش عندي الملحه هنا معليش، غادي نجيب الملحه من القرعه الاخرى. غنعمرها، غندير القياس ديال الملح هكا. اجي غنخليها هنا غنعمرها من الباس شويه دابا. هانتوما انا ما كندير لها لا ما بارد لا والو، كندير لها هاد الطريقه هادي هي اللي كندير ليها. كنحطها في الكسكاس حتى تصفى ليا مزيان، تسقط من داك الماء وكندهنها. هانتوما دابا بغيت تبداو تسمعوا المقراج هو اللي كيدير هذاك، كتسمع ديك بحال الا كتصب الشتا، هو راه غير المقراج هو اللي كيدير هذيك سميتو. وهو هذا غادي نخليها هكا دابا باقي واحد شويه، وغادي نطلع على الكوكوط نشوف الدجاج ديالي تا هو فين الحل. ها هو هانتوما ما تيلصق ما والو، كيما تشوفوه كيولي احمر. كيما يكون باين لكم هانتوما شفتو كي كيجي راه كيولي احمر. الدجاج شوفو تخضوا على كلشي كيبقى كيطيب على مهل. هاد السفه مدفونه انا كنديرها بهاد الطريقه هادي، وحتى الا بغيت نديرها غير بوحدها بلا دجاج كنديرها بهاد الطريقه هادي. يعني المهم هاد الطريقه باش كنفور السفه. المهم انا شاركتها معكم اليوم هكا مدفونه.
غندير السكر التونه وانتم. المهم داكشي كيبقى على حساب، هي ماشي ضروري يجي فيها الانسان الدجاج، ولكن المهم على حساب الوقت وصافي. هانتوما شفتوا كي تتولي راه كتولي واجده، يعني ما تخافوش عليها. هانتوما ما تخافوا منها والو، ما كتعصبنا صدقوني، ما كتعصبنا حتى شي حاجه. اللي جربوا هاد الطريقه راه ما غتندموش عليها. دابا غادي نبدا نصفيها، ومن بعد ما غادي نصفيها ان شاء الله غادي ندير معاها الزبيب وغادي نردها فوق البوطه. والمهم هانتوما معنا منين ندير ليها الفوره الاخرانيه، هذه هي الفوره الاخرى اللي غندير لها، كنردها ندير لها غير هاد الفوره هذه دابا، وغنحيدها حتى نبدا نقدمها ان شاء الله في طبق التقديم. الا بغيت نعاود نزيد لها شي فوره اخرى راه كنزيد عليها ديك الساعه. المهم هانتوما معنا دابا غادي نصفيها. نديرها هنايا وغادي نصفيها. وديرها لي في البرمه ديريكت. انا راهي شاركتها معكم هنايا باش يبان لكم التصوير، وما انا راه كنديرها في البرمه ديريكت، ما تنحيدهاش كاع من سميتو. المهم كتجيك طريقه سهله يعني ماشي ضروري. وهاد المانيت هذا الا بغيتو تعاودوا تردوه راه تردوه للبرمه ماشي مشكل، انا هو اللي كنعاود نرد. دابا غنحطها على جنب هنايا غادي تسخطر. وهاد الماء هذا ما غاديش نزينوه، وما كيدير لا والو. غنشعل عليه البوطه. ماشي ضروري زعما الماء. ودابا هي من بعد ما هانتوما شفتوها كتجي البنات راه ما كتجي، يعني ما تخافوش عليها. هانتوما راه مفرزه ومحلوله، نتمنى يكون باين لكم التصوير مزيان، تكون باينه لكم الصفه ديالنا بانها راه ما معصبه ما والو. ما تخافوش عليها، واخا ما ديروش ليها الماء بارد راه ما تخافوا عليها والو. المهم انا من بعد ما تسخطرات ليها غادي نحط البصريه هنايا. اللي بغى يزيدها 2 فرات يزيدها 2 فرات. المهم انا على حساب دابا غندير لها بعدا دابا هاد الفوره غندير مع هاد الزبيب هذا. انا كيعجبني نديرو معاه هنايا باش الزبده البنات حتى الاخر. دابا غادي ندير لها واحد شويه ديال الزيت بالقياس ديال الزيت والزبده بطبيعه الحال حتى الاخر. اللي ما بغاش يدير الزبيب معاها يديرو بوحدو، يعسلو بوحدو ويديرو. انا كيعجبني معاها هكا، كيبغيو ليا الدراري هكا، حتى انا الصراحه كيعجبني هكا يكون مخلط معاها كيجي عاطي فيها المنظر. وداكشي كيبقى على حسب الذوق ديال كل واحد. كما كنقول لكم ديما انا تنعطيكم غير الفكره وانتم ديروها بالطريقه اللي تريحكم اللي موجود عندكم. ودابا غنخليها ترتاح هكا تشرب ليا مزيان، وديك الساعات غادي نعاود نردها تفور. والمهم هانتوما معانا اللي درتها غادي نشاركها معكم. هانتوما البنات دابا هيا غادي نردها في الكسكاس ردها تفور. شتي ولدي ليه ما قاريش؟ لا قاري. ها ياك دابا غندير هنايا كنهضر مع ولدي دخل من المدرسه عنده الرياضه جا يحط الكتب وباه رجع.
وهي غنديرها دابا هنا. نتوما كتبان لكم البنات راه ما معصده ما والو. انا هذه هي الطريقه اللي ولات معتمده عندي، كنديرها بزاف كتجيني ساهله. ودابا انا جمعتها هكا ها هي، وغادي نوريكم الدجاج ديالي تا هو راه طاب حيدتو. غادي نقيه من هذوك العظومه. ودابا غادي نردها فوق البوطه هانتوما صافي، ونخليها دابا تبدا كتفور. هي تطفور مزيان، تزيد تفور مزيان. وانتوما معنا، وانتوما الطغميره هي ديال الدجاج اللي قلت لكم. الدجاج راه كليتو، الطغميره هي راه كتجي معسله وزوينه. صافي راه طابت، طفيت عليها الطعميه. وهنايا دابا عندنا الدجاج ديالنا. غادي نحيد هاد القصر اللي هاد الجهه، وغادي نشارك معكم. هانتوما هاد الدجاج هو من بعد ما طاب شفتو كي تيجي هو هذا. غادي نقيه دابا هنايا كله وصافي. المهم بعد ما نقي راه غادي نتوما دابا هذه هي الطريقه واضحه لكم. غادي نقي كامل هذا الدجاج هذا، ومن بالصفه الفوره الاخرانيه غادي نرجع معكم باذن الله. الدجاج البنات هو نقيت حيدت منه دوك العظومه وداكشي، نقيت منه العظومه وكلشي. الربيع اللي كان في الكوكوط حتى هو راه حيدته باش ما يجيش مفرتت في وسط منها، حيت يطلق ديك البنات ديالو كنحيدو. دابا غادي نردها في وسط هاد الطغميره عاوتاني درتها انايا باش تبان لكم في هاد الكوكوط الصغيره. نتوما هي الطغميره كيما بغيتكم شفتوها، كتجي ما فيها لا يدام لا حتى شي حاجه. المهم تجي مدغمره وزوينه ديك البصيله ها هي. ودابا غادي ناخذ هاد الدجاج ديالي غنديرو فيها باش يجي شارب. هذيك من ورا شارب مزيان، غير انا كنردو هنايا حتى تنبين نديرو. هانتوما صافي ملي نبغي نديرو في الدجاج ديالي بطبيعه الحال غادي نشاركو معاكم. السفه ديالنا حتى هي راه وجدات ها هي. المهم الدجاج ديالي راه هو هذا، ماشي ناشف ما فيه لا ما لا والو، يعني خصو يكون عاقد. هاد المرحله هي سالينا دابا. هاجي غنقصها هكا. الصفه ديالي حتى هي هانتوما كتبان لكم راه وجدات، شتها راه طايبه داخله الطيب مزيان. غنحيدها دابا، غنديرها في سميتو باش ندير عليها الزبده. غنطفي البوطه حتى هي عليها دروكا. وها هي الصفه ديالنا كما تتشوفوا واجده، ما معصبه ما حتى شي حاجه، راه محلوله تبارك الله. غندير الزبده دابا وغنخليها هنايا، حيت ما غاديش نديرها في طبق التقديم. دابا بطبيعه الحال الناس اللي كيعرفوا انا خارجه كنمشي للحانوت كنمشي للخدمه وتنرجع. المهم كنخلي كلشي واجد وعاد كنخرج. غادي ندير القياس ديال الزبده. واللوز راه غادي نطحنو، غير ماشي دابا سخونه. المهم نتوما ديروا شي فرشيطه كبيره الا عندكم ولا شي حاجه. المهم كنعاون بهاد الغرفه ديال العود ولا جوج ديال العود باش ما تحرقنيش في يديا. ملي نرجع ونبغي نديرها في طبق التقديم ان شاء الله غادي نقدمها مع بعضياتنا، وديك الساعات غادي تشوفوا الشكل النهائي اللي غندير ليها. الزبيب ديالنا حتى هو راه طايب، نتمنى تكون باينه لكم. غادي نعاون بيجي شويه.
سخونه يا البنات بلا قياس، وفي الحقيقه سخونه. غندير غير هذا، والمهم ها هي كتبان لكم لانه راه حرقاتني في يدي سخونه بزاف، حيت يلاه حيدتها من فوق البرمه. اللهم نبقى دايره هادي اختي شويه السلامه يلا. المهم راه كلشي كيمشي هو هذاك. المهم هي الفكره الحب، وداك الشيء راه هو هذاك ما نقولش لكم. وداك الدجاج راه واحد الريحه طالعه منه غزاله مدغمر وزوين. ايوا هذا ما كان بصحتنا وبصحتكم، ومرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم. وهادشي اللي عطا الله. دابا من بعد ما حليت هاد الصفه ديالي هكا غادي نخليها، وغادي نرمي عليها واحد المنديل ابيض، وغادي نمشي ان شاء الله نلبس حويجاتي ونمشي للعمل ديالي. ومن بعد ما نرجع ان شاء الله غادي نرد الصفه ديالي تسخن ليا. دابا هي واجده راه طايبه وكلشي، يعني بغيت غير نجي غادي نسخنها. ما باقيش دابا الزيت، لا ما باقيش غنديرها فيها كما شفتوا، راه درت فيها الزبده. الزيت هي في هذيك المرحله الاولانيه. ايوا هانتوما راه تتبان لكم، شفتوها البنات، ها محلوله راه ما معصبه ما والو، وسهله مهله دغيا دغيا توجد. المهم دابا هادي راه 10:15، انا راه بغيت نخرج نمشي نحل. هانتوما غنغطيه بهذا المنديل هذا، ها هو غندير على هذا المنديل هذا هكا حتى نرجع مع الوحده. وديك الساعات غادي نصاوبها معكم. هذا غادي نحيدو من هنا، تا هو نديرو هنايا. البرمه ديالي غنغطيها بهذاك الحدا ديالها حتى هي تبقى ليا نقيه. ايوا المهم هانتوما البنات كلشي كنخليه بحال هكا فوق الفرن. المهم ها هو كلشي موجود هكا، كنخلي هادشي هكا فوق الفرن حتى نرجع. هادو من طبيعه الحال راه ما غاديش نخليهم عريانين هكا، راه حتى هما غادي نحيدهم من هنايا، غادي نغطيهم حتى نرجع. اللوز ما غاديش نطحنو دابا. ايوا هادشي اللي عطا الله. المهم بقاو معنا، راه اللي صورتها والطريقه باش غنقدمها غادي نقدمها لكم، نقدمها قدامكم وغادي تشوفوها. يلا تنعاودو نتلاقاو ان شاء الله. دابا البنات راني رجعت دروكا من الخدمه. هذا الدجاج ديالي هو سخنتو، الصفه ديالي هي سخنات حيت رجعت واحد شويه هذا. واللوز ديالي راه هو طحنتو. بالنسبه للوز البنات راه انا كنطحنو وكندير فيه معلقه ديال السكر كلاصي وكنسمو بالقرفه والروح ديال هذا، وديك الشاشيه ديال زهره البرتقال. اللي بغا كيديرها، اللي ما بغاش ما يديرهاش. المهم داكشي كيبقى اختياري. والصفه ديالي ها هي غنطفي عليها دابا سخنات. ايوا غنصور معكم الشكل النهائي ديالها. ها هي الصفه ديالنا، شفتها كتجي مفرزه محلوله، هي هادي كتوجد دغيا. المهم بسم الله على بركه الله. بسم الله يا ربي. غنديرها بهاد الطريقه هادي. وانتوما بالطريقه اللي عجباتكم ديروها. نتمنى الصوت يكون واضح في التليفون، سمعوني في هذا الاخر حيت بعض الاخرات. غندير في هذا الطهو بحال هكاك نفس الشكل اللي غندير هنا اللي غنديرها. انا غير كنقادو بهاد المولعكه، واللي بغى يدير البرقوق يديرو، اللي بغى يدير المشماش يديرو. المهم كل واحد على حسب الطريقه باش ما بغا هو اللي موجوده يفرح وليداتو ويدير غديوه سميتو صافي. صافي من بعد ما درت هاد سميتو غادي نمشي غندير هاد الدجاج ديالي بحال هكا. حاولوا نوزعوه. الطبسيل الاخر حتى هو بنفس الطريقه غادي نمشي هكا.
هذا حتى هو غادي نجي بنفس الطريقه، غادي ندير حتى هو نوزع فيه الدجاج هكا. المهم الدجاج راه تيبقى على حساب اللي بغى شي حاجه راه كيديرها صافي. المهم انا غادي دابا من بعد ما سميتو غادي نغطيها بهاد الطريقه هكا، نوزع فوق منها الدجاج فوق هاد الصفه هكا ونعاونو بيدينا. المهم راه كلشي كيخدم بيديه. حيت البنات راه سخونه. راني غطيت دابا هاد الدجاج ديالي بهاد الطريقه هادي هكا. نجيب هذاك الاخر هنايا، واحد الطبسيل اخر راه كاع ديتو، هذاك ما بغيتش نحطو دابا، صاوبتو مضطر عندي في الخدمه. دابا حتى نجي عاد نسخنو ليه في سميتو. المهم صاوب مقاد. ايوا هادو اللي بغينا نخدمو بهم دابا هما اللي سخنت هكا بحال هكا بهاد الطريقه. سمحوا لي غادي نغسل يديا. غنحيد عليا هاد القصريه هادي هنايا. ايوا هانتوما انا كنقطع معكم حتى شي حاجه. هانتوما شي كيصاوبطو راه هو هذا. غادي نفيني هذا وعاد غادي ندوز نفيني هذا. المهم انا راه كندير فيها بعض الخطرات البرقوق وكندير المشماش وداكشي. الصراحه ما كاينش عندي المشماش. البرقوق كاين ولكن المشماش ما كاينش. صافي قلت نكتفي بهاد الطريقه هادي. غادي نزوقو انايا بهاد الشكل هذا بحال هكا بهاد اللوز. والزواقه كل واحد البنات يزوق بالطريقه اللي هو بغاها. هذا غنجيني هكا وبصحتكم وبصحتنا وهادشي اللي كاين. المهم هانتوما بقى ما غاديش نبقى عليكم الهضره. المهم بقاو معنا حتى تشوفوا الشكل النهائي. هذا غنزيد ليه شويه اللوز هنا حتى هو بهاد الطريقه هادي. ايوا دابا غادي نجي ندير القرفه. صراحه انا تعجبني تكون فيها القرفه هكا زايده شويه. انا راه غير ذوقتها عشوائيه البنات وصافي. راه ماشي درت شي حاجه اللي هي بريستيج ولا راه غير. المهم وهذا بطبيعه الحال غادي نديروه هنايا لان اللوز لا بد منه، هو اللي تيدوزها الصراحه. غادي نديرو هكا وغادي نحطو هكا. ضروري نغسل يديا. راه منعرفش نخدم الا كان يديا مزعلكين ليا. ايوا دابا غادي نحل هذا. نتمنى ما تحشمنيش معكم وتطيح. حيد هادو. ايوا هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا. هادو هما الاطباق ديالي هكا غادي نقدمهم بالصحه والسلامه. هذا هو الشكل النهائي. كنتمنى يكون عجبكم وما تنساوناش من التعليق الزوينه ديالكم. فعلوا لينا الجرس وما تنساوش ديروا لينا لي لايك
وبصحة غداكم بصحة غدانا، الى فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.